يعني بتصدق يا عم كل يوم بالليل عم ننام بردانين وجوعانين. ما عنا حطب. أنا بابا شهيد قبل ما يموت كان عنا عطول حطب، كان يدفينا عطول، كنا دفيانين عزمان بابا. بس هلا كل شيء خرب، صار بابا محل ونحن بمحل. طيب يا عمو نحن شو زنبنا نبرد؟ هيك الأولاد عندي عندهم أب هيك عايشين ولا متنا؟ طيب يا عمو ابنك نام مرة بس مرة بدون أكل هو البردان؟ طبعا لا، شو زنبنا نحن؟ كل الأولاد اللي عندهم أبهات عطول عبيناموا دفيانين يعني.